الله يفتح عليك. 5:30 دابا ومازال ما تغدينا ما والو. Yeah, possible. الله يعين شويه، الله يسهل عليك فضل. اللهم امين. اسمح لي، oui خويا، افطر الله. لا. نفطروا يا دريم، الله يحفظك، نفطروا. هاي السر عليك، حط لي الله يحفظك في الطوموبيل، ها هي هذيك، حط لي تما الله. لا حشومه كاع، لا لا حشومه هادشي اللي كدير. لا لا خويا، نعيط للبوليس. لا والله تنعيط لك البوليس باش ما تعاودش ديرها بواحد اخر بهذا ولا بهذا. مرحبا بك في BS 1 Charge. شنو رد الفعل ديالك اذا جيت عندك نسعاك؟ كنا كنسعاو الله، ولكن جيت عندك نسعاك على بهاد الحالة هذه شويه، كتبغي تدور معايا وكتكتشف بلي انا سعاي مرفح، سواء بالصرف اللي عندي ولا بالطوموبيل اللي كتسناني ولا بزاف د الحوايج واحد اخرين. مفاجات واعرين في هذه الحلقه، التجربة الاجتماعية من داك الشيء رفيع، ما تدوزوهاش، خليكم معنا. وباش ما تفلتش المقالب ديالنا، تابوناو وفعل الجرس. يلا نبداو الفكره، وكيف ديما غتسدوا. خويا الله يفتح عليك، الله يرحم لك الوالدين. خويا افطر الله. لا. نفطروا يا دريم، الله يحفظك، نفطروا. هاي السر عليك، هاي ماشي يا خويا، بلاتي الله يحفظك. اش دار صاحبي؟ غير جيبي فايض خويا، الله يرحمك. لا. حط لي الله يحفظك في الطوموبيل، ها هي هذيك، حط لي تما الله يفتح عليك. والله الا غنحطها هنايا خويا، غير غادي تفرس لي الصرف وصافي. حط لي تما وانا اخويا. كادو كتسعى. خويا كنحطو فيها غير الصرف، زعما الا جيبي عمرنا نحطو فيها هي. ديالك هادي. اخويا الحمد لله، الله يرزقنا ويرزقك. خسرت اخويا في الدنيا. علاش اخويا؟ اجي خويا، شوف اسمح لي، اسمح لي، شوف. شنو نقول لك اخويا؟ شنو نقول لك؟ ها انت اخويا راه جيبي عمر الصرف. ياك اخويا. دابا اخويا ها الصرف عمر، الجيب هاد الجيب عمر، هاد الجيب تا هو عمر، صافي حط لي اخويا تما الامانة وسير كمل طريق، الله يرحمك. شي فيلا تقطع عندك دابا شي عمارة، خسرت واحد البلاد اخويا. السلام عليكم. خويا دري سيمو بعد طريق، الله يحفظك، الله يرحم لك الوالدين، الله يشدك في الميمه، الله يسهل عليك في هاد النهار، يا ربي تسهل عليك في هاد النهار اخويا. راه كلنا شباب اخويا، ولا اله الا الله عند رسول الله. الدار واش ودنا اخويا، غير الدار واش ودنا، الله يحفظك. هو دابا غيأذن شوية. ها؟ شوية غادي يأذن. هو. طيب شحال كاع؟ شي 4 دقائق. 4؟ اليوم مازال ما توضينا، مازال ما تحالتو. السلام عليكم. طيب رحم باك. نقول لك اللي كاين، عاود اللي كاين. مرحبا. سي راني ثاني مانا الدار، لا اله الا الله. وانا لا اله الا الله. حومه فين ساكن، لا اله الا الله. حاله ضعيفة فهمتيني؟ زعما الا كان غير راه وقت الغدا هادي والقايله شفنا. ما عندك حاج؟ خزن جاي. واحد الدقيقة عافاك، الحفرة هادي نمشي نطيح فيها. الله يستر عليك. لا لا يخليك، عرفتي شنو؟ راجي راجي قدامي، راجي راجي عافاك، اجي قدامي نشوفك مع هذا. الله يفتح عليك. 5:30 دابا ومازال ما تغدينا ما والو. Yeah, possible. هاي يسهل عليك فضل. اللهم امين. ماشي مشكل. سمح لي. عندك اخويا الصرف ديال شحال هذا؟ 5 دراهم وعطيني 5. شحال تما؟ 10 دراهم. غنشوف. التليفون كيصوني. الو سمح لي. oui وشو غير حطها، غير الفيلا قلنا لك رقم 83، غير حط لي المسائل تما تنجي. اسمح لي عافاك، غير حط، شوف غير حط لي الكلية تما تنجي ليها، تنجي ليها. يلا اخلينا خدامين اصاحبي دابا، يلا يلا الله بسلام، من بعد، من بعد، يلا. كيفاش اخويا؟ راه اختي نعطيك شحال فيه تما؟ اي كنت غلط، ولكن ملي شفت تفاعلوا معاكم. ولكن مش الايفون، الايفون اللي عندك اخويا انت ما عندناش حنا كنقيلو خدامين نهار كامل. كيفاش؟ الايفون اللي عندك ما عندناش حنا، حنايا اللي كنقيلو خدامين نهار كامل، هذه راه ماشي خدمة. حنا راه خدامين دابا، ما كانتش الشمس هذه وكندفعوا في الكروسه، شوفي يديك كي ولاو. ياك والله العظيم. لا، لا، بصح. دفع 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 نهار كامل. لا بصح، دابا انا نعطيك 5 دراهم باش تمشي تشري الايفون وتمشي دير الفيلا. علاش شنو المشكل زعما؟ لا ما كاين حتى شي مشكلة، حنا راه كنقيلو نهار كامل، كنضربوا التماره وما كنصوروهاش. انا راه ما عندي ايفون، انت عندك ايفون التليفون ديالي كله مشخشخاه، وحمد الله وشكرا. محشومه كاع هادشي اللي كديروا في الناس. واجي انت ترزق الله، شري كروسه طبعاً ما وترزق الله. نقدرش شكون أخويا، قال لك؟ سمح لي، شكون ضربك على يديك؟ ما نقدرش. ماشي انا نمشي نصب على الناس، وهذه انا كنخدم بعرقي وبكتافي. أنا نصبت عليك. كنخدم هذه، ولا مش تقول لي انت يعطيني 5 دراهم وانت عندك ايفون اخر شوف ما حالتك كاين. كي ولات. لا لا، ما حالتك نيت بصح، والله راه حالتي هي انا ماشي انت. حشومه كاع اخويا هادشي اللي تديروا في الناس، راه حتى حنا راه الله يحسن العوان، حنا كنقولوا ماشي حول مشكل ولا نتعاطفوا مع الناس. ترزق الله كاع بلاصة اخرى. قبل ما نكملوا الحلقة ديالنا، خليكم مع sponsor ديال الفيديو 1xBet، اللي بزاف منكم كيشوفوا 1xBet في الملاعب الكره، بزاف ديال ال youtubers كيديروا sponsor واشهار، ما فاهمينش. الخوت، راه 1xBet يقدر يزيد لك في حسابك 1300 درهم الا تسجلتي بهذه الطريقة ودرتي هذا ال code promo هذا اللي كيزيد لك هو 1300 درهم من بعد اول deposit. اللي انا ال code promo تلقاهم في اول commentaire، ديروهم واللي تزادت له الفلوس قسم قسم معنا. صح، يلا خليكم على الفكرة تدور. كلشي زعما النصب هذا علانيه. البلاصة عندكم ناشفه. والله معيط لك انا البوليس اللي كتبقى تنصب على الناس. حنا زعما تعاطفنا معاك وقلنا ماشي مشكله، handicapé ماشي مشكله. ما تعيط على البوليس الاول، انا غنخوي ال secteur كاع. لا تخوي ال secteur، هذه راه ماشي فعلا هذه كديروها، حشومه كاع. انا نبدل. راه صافي. حشومه خليكم كاع. ترزقوا لا لا الله. حشومه هادشي اللي كدير. لا انا خويا نعيط للبوليس، لا والله تنعيط لك البوليس باش ما تعاودش ديرها بواحد اخر، بهذا ولا بهذا مع واحد اخر. مزوجة. لا خويا لا، هادشي راه ماشي فعلا هذه، حشومه عليكم كاع. ودابا اذا اخترتونا ما نبقاوش نثقوا حنا كاع في الناس. دابا راه خدام، دابا راه واش من خدام. الخدمة هذه؟ خدمتي هذه. هي بصح خدمه، والله الا يعطيك الصحه. والله انا خدام دابا والله. تنعس بضميرك مرتاح. ها انت شوفي. كتحيدها من واحد اخر، ايفون اخر ما كاين. لا ما تشوفيش الايفون، شوفي شنو كندير دابا. كتسجل؟ اه كنسجل. ودابا دير. هذه خدمه، كنسجل عباد الله. ها انت راه كاميرا كاينه هنا، حنا راه كنسجلوا هادشي هذا، انا راني ما ساعي هنا، ولكن عندك الحق. واش فين تصادفتي مع شي ناس بحال هكا زعما اللي كيسعاو برزقهم؟ بصح والله العظيم، عرفتي كتجي انك الانسان كتقول ماشي مشكلة تعطيه واحد الدرهم ولا واحد 2 دراهم ماشي مشكله، ولكن من بعد كتكتشف ان هذاك عنده طوموبيل اخر ما كاين، عنده ايفون اخر ما كاين، عنده فلوس كياكل احسن من هذاك. وكنتي غدوري معايا والله زعما. يا خويا قلنا زعما ماشي مشكلة نفرقوا معاك هادشي اللي شاطنا من هادشي اللي شرينا، قلنا نعطيك شوية ماشي مشكله. والله اما هذا مع هذه غير التجربة شهر. الاجتماعيه. والله العظيم الا سمح لنا بزاف. لا لا انت معليش. كتخدم هنايا؟ هذا الصالون ديالي. والله الا شوف، مرحبا. تحياتي لاي بنت كاع خدامه على راسها، وهذا شوف zoom out الصوت المحل. على ربي يسهل علينا. والله خويا لا. شوف كنقولوا ما احنا ما تنقدروش نسعاو، راه ما عندناش هذه، راه ما توصل عرفتي النهار كامل دوز ما تشد حتى ريال، ولكن ما تقدرش تسعى. donc كاين ناس بحال هكا، كاين ناس اللي كيديروا هادشي. كاينين ماشي بحال هكا، كاينين هما اللي ولاو حاليا النصب والاحتيال على الناس. هادشي ولا خدام. صافي عرفتي يدير واحد هاد الكروسه ولا يدير راسو عوج والله ولا يدير شكرا يدو. بزاف. مرحبا مرحبا. شكرا والله العظيم بزاف. مرحبا، حنا بعد عندنا رجلينا وعندنا كاينه يدينا. بصح، شكرا لا لا بزاف. مرحبا خويا. واه السيدة دي برافو عليها. كل message وصل. الله يحفظك. كل message. يلا، شكرا. كما شفتوا معنا، donc السيدة راه فايت vrai تصادفت مع شي وحدين. تحياتي ليها، تحياتي للناس كاع اللي خدامين بعرق كتافهم، ماشي بعرق كتافهم بهذا المعنى اللي درنا حنا اليوم، ولكن بالمعنى اللي شرحت السيده. بسلامه، نتلاقاو في تجربه اجتماعية في حلقة ان شاء الله. تهلا.